divisé par le PIB fois 100. C'est bon? L'investissement. Pour l'investissement et la croissance économique. Soit c'est l'investissement qui engendre la croissance et dans ce cas-là, on parle d'effet multiplicateur. Soit c'est la croissance qui engendre l'investissement où l'on parle d'effet accélérateur. L'existence. Donc, il y a une relation réciproque. Il y a une relation réciproque. شنو هي relation réciproque؟ ودابا حنا في الرياضيات غالبا مثلا الا خدنا الكاد ديال الرياضيات تنديرو y مثلا y est égal à f de x. شنو هو لو فاكتور؟ كاين هنا لو فاكتور لا كوز وكاين ليفي. شنو هذا لو فاكتور كيتسمى اكسبليكاتيف ولا اكزوجين. لا فاريابل اكزوجين هذه كتسمى لا فاريابل اندوجين. هذه اكزوجين، هذه لا فاريابل اكسبليكاتيف وهذه لا فاريابل اكسبليكي. هذه هي اللي كتشرح اكس هو اللي كيشرح لنا ايكغيك. اكس هو لا كوز، مثلا ايكغيك هو لي في. ملي كتبدل اكس اش كيطري لنا ايكغيك. دابا العلاقه ما بين مثلا النمو الاقتصادي والانفستيسمون. النمو الاقتصادي لا كروسونس ايكونوميك غنديرو سي او تيغال اف دو كوا دو لانفستيسمون مثلا اف دو اي. هنا المشكل في هذه العلاقه هي علاقه من طرفين، يعني الا فوا لانفستيسمون هو لا كود اللي كان عندنا انفستيسمون كيكون عندنا نمو اقتصادي. سي بون. دونك هنا كتسمى ليفي ملتيبليكاتور. وكاين علاقه اخرى هو لا كروسونس ايكونوميك كتقد هي تسبب لنا لانفستيسمون. الا كانت عندنا اقتصادي كيتسمى ليفي اكسيليراتور. دونك هنا احيانا في لي موديل هذا كيتسمى نموذج اقتصادي موديل ايكونوميك كيكون ماشي اكس اكسبليك y. نقدروا نديروا y ايتيغال اف دو اكس و x ايتيغال او ميم طون اف دو y. دونك كل فاريابل اش كتاثر في دونك لانفلونس الي كومون الي ريسيبروك. عندنا اون انفلونس اللي هي ريسيبروك، عندنا تاثير اللي هو من طرفين. x كيأثر في y و y كتاثر فاش كتاثر في x. سي بون. هادشي المنطق كاين حتى في الانسان. انت وصديق ديالك مثلا ولا انت وصديقه ديالك، انت راه كتاثري عليها وهي حتى هي ضروري غتكون اش غتاثر عليك في العلاقه بين نتوما صاحبين. وين كل واحد كيكون التاثير اللي واش متبادل. احيانا في الايكونومي كيكون عندنا دي فاريابل متغيرات اقتصاديه كيكون عندهم تاثير اللي واش اللي هو متبادل ريسيبروك. دونك هنا النمو الاقتصادي كيأثر على الانفستيسمون والانفستيسمون تيأثر على النمو الاقتصادي. الاولى شرحتها قلت لكم الا كان عندنا انفستيسمون سي نورمال غتزاد لا برودكسيون غيتزاد لو بي بي. الا تزاد لو بي بي عندنا نمو اقتصادي. دابا الحاجه الثانيه هي كيفاش عندنا نمو اقتصادي غادي يتزاد لينا الاستثمار. هذه حتى هي ساهله. نشرح لكم ببساطه. غنقول لكم الا كان المستثمر انا قبل ما نستثمر، انا مثلا جاي مستثمر، هذه عقليه ديال المستثمر. المستثمر ملي تيجي تبغي يستثمر خاص تكون اش خاص يكون نمو. الا ما كانش انا شنو هو النمو؟ الا ما كانش نمو اقتصادي شي بلاصه اللي هي ايكونوميك يعني مليانه ايكونوميكمون مزيانه واش غنستثمر فيها؟ ما لان ملي كيكون نمو كنعرف بان راه هذيك الايكونوميكمون بارلون هذيك البلاصه مزيانه. دونك هنا جو في انفستير. لان المستثمر ملي كيجي كيبغي يستثمر نورمالمون ما تيجيش باش يستثمر، ما تيجي تستثمر حتى كيكون اش حتى كتكون واحد الارضيه. سي بون. تيدير واحد كيما تشوف ليكونومي اورغانيزاسيون دي زونتربريز تيدير واحد ليتود دو لونفيرونمون ميكرو و لونفيرونمون ماكرو. لونفيرونمون ماكرو فيه بزاف، في لونفيرونمون ايكونوميك ديموغرافيك جيوغرافيك. تيشوف لونفيرونمون ايكونوميك. انا انفستيسور تندرس لونفيرونمون ايكونوميك كنقول بعدا هاد البلاصه اللي غنستثمر فيها واش فيها طلب، واش فيها انتاج، واش نمو فيها نمو اقتصادي. الا فيها نمو اقتصادي راه غالبا فيها اش هو هذا مؤشر على انه الناس تما راه الانتاج كيتزاد. وغالبا الانتاج ملي كيتزاد يعني راه كاين طلب. وهنا كنقول فوالا عندي اون بلاص في هذا لو مارشي حيت هنا كاين نمو.
واحد البلاصه ما فيهاش نمو اقتصادي ما فيها غيكونش فيها الطلب دونك هنا ما غتكونش فيها دوموند دونك هنا ما غاديش نستثمر فيها. سي دونك كاينه علاقه متبادله بين لانفستيسمون و لا كروسانس ايكونوميك. كاين دونك هنا دو زيفي اللي كاين ايفي ملتيبليكاتور و غنشوفوا ليفي اكسيليراتور. وي L'existence d'un effet multiplicateur de l'investissement justifie l'intervention de l'État et permet de comprendre la portée de la théorie keynésienne. هذا l'effet multiplicateur أول واحد دارو هو واحد ليكونوميست بريطانيك سميتو جون مينار كينز. عمركم سمعتوا به؟ جون مينار كينز ان ايكونوميست بريطانيك. ما عمرنا كنا هضرنا عليه كيكو بار ولا نو؟ قريتوا الازمه ديال 1929 في الجمعيات. الازمه ديال هاد الاقتصادي الكبير هو سي ان جيني ايكونوميك. ان جيني ملي كنقول ان جيني بحال اينشتاين. كاين اينشتاين في الرياضيات حيت علاش اينشتاين كنقولوا ان جيني؟ هو غالبا ان جيني هو شي واحد كيجيب لنا لان اينشتاين ماشي لا شونجي لو موند فقط، نو جاب لنا شي حاجه جديده في لا فيزيك اللي ما كانش. هذوك لي لوا ديال لا فيزيك اللي كانوا سابقا وبحال قلتي جاب كاين حتى هو جاب شي حاجه اللي هي جديده. جاب واحد الاناليز ماكرو ايكونوميك، واخا كاين اللي كيقول لك الاناليز ماكرو ايكونوميك البدايات ديالها بدات، واني اول واحد اللي جاب لنا اناليز ماكرو ايكونوميك بواحد الطريقه بواحد التحليل اللي هو جديد، طريقه جديده في الاناليز ماكرو ايكونوميك هو هذا الايكونوميست جون مينار كينز، وهو اللي كان سبب في الحل ديال الازمه ديال 1929 كساد الكبير ديال 1929 لا كريز دو 1929. هاد جون مينار كينز هو اللي داير هاد لي في ملتيبليكاتور. كيفاش ما عرفتش انا باش نشرحها. هو جون مينار كينز المهم انا غنشرح لك ثقينا بالدوكيمون. جون مينار كينز الازمه ديال 1929 باش تفهموا، لان احيانا بعد نظريه الاقتصاد باش تفهموا خصك توضعهم في واحد لو كونتكست معين، خصك توضعهم في واحد الظرفيه معينه فين كانوا. لما ما عرفتيش الظرفيه فاش جات هذيك النظريه ولا ما غاديش تفهمها. دابا كينز دونك في 1929 كانت الازمه ديال الكساد الكبير، كان عندنا مشكل كبير يعني كان البطاله، كان المشكل البطاله وكان كانش انتاج كساد. الوغ هنا يعني القطاع الخاص ما بقاش عندنا مستثمرين، ما بقاش عندنا انفستيسمون، ما بقاش استثمار. هنا جون مينار كينز لا سوليسيون شنو هي بالنسبه ليه؟ لا سوليسيون هي الانفستيسمون، هو الاستثمار. خاص يكون عندنا استثمار. الا استثمرنا سلون جون مينار كينز غنحلوا هذا المشكل ديال الازمه، غنحلوا المشكل ديال الازمه ديال الكساد الكبير. كيفاش؟ وين شكون اللي غيستثمر هنا؟ ماشي القطاع الخاص، الاستثمار ديال لان الاستثمار اللي قلت لكم فيه جوج، فيه القطاع الاستثمار ديال الدوله واستثمار القطاع الخاص. القطاع الخاص ما غاتجيش انا كاين ازمه انا مستثمر خاص تقول لي استثمر، غنقول لك لا اخويا ما استثمرش. مثلا دابا حنا في الظرفيه ديال كوفيد غتقول لي استثمر دير، غنقول لك لا ما هو الناس كاع ما لقاوها، ما غتقول لي حل القهوه غادي نحلها مثلا، نقول لك واش دابا القهاوي كاع ما خدامين ما غاديش يخدموا وهذا كاينه ازمه واسكو سافا. الا كان الكليما ديال لا كريز، في الكليما ديال لا كريز سي ديفيسيل دانفستير. شكون هو لو سول اوبيراتور كي بو انفستير؟ سي ليتا. سابقا في النظريات الاقتصاديه السابقه هو كيقول لك ليتا ما خصهاش تدخل في الاقتصاد، لي ليبيرو. كاين نظريات ليبرال تيقول لك عدم تدخل الدوله في الاقتصاد. ليتا نو دو با انترفينير دون l'économie. هاد كينز هو سي با ان سوسياليست ماشي اشتراك، هو سي ان ليبرال مي كوميم هو إلي افيك لانترفونسيون دو ليتا. تيقول لك امبيراتيفمون يفو كو ليتا انترفيان، خاص الدوله تدخل في الاقتصاد. علاش؟ خاص تدخل عن طريق الاستثمار. اش غدير لنا الدوله؟ غتستثمر. فاش غتستثمر؟ كينز على ليبوك كيقولوا خاص تستثمر في البنى التحتيه. اغلبيه ديال الطرق والاغلبيه ديال السدود اللي كاين في الولايات المتحده الامريكيه داروا في الثلاثينات.
هذا دابا في الثلاثينات في لي زاني 30. Je comprends pas. dire normalement مؤسسة اللي طالقين المسق هنا. المدير يجي يهضر معايا. شنو بيجي نقطع الفيديو؟ ما عمرها ندير جوج كلين هنايا ما عرفتش.